بوداي محمد بلال، صنع كمان. قريت في المعهد العالي للموسيقى، عملت تخصص في ترميم الكمان، وبعد عملت تخصص في صناعة الكمان في بروكسل. تو نصنع في الكمانجات ونصلحوا. D'accord. و قداش عندك توا؟ 5 سنين presque installé. تبارك الله. وقلت لي حانوت، معناها وين نجموا نلاقيوك؟ في تونس، 26 سيدي سفيان، تونس. في تونس صناعة الكمان ما كانتش حاجة، كنا معروفين بالعواد التونسي، كنا معروفين كان بالأصفر، كانوا تو اختصاص جديد نجم نقول. اختصاص جديد، جديد برشا. اي. Donc كانت قبل كانت ثم مشروع نتاع تكوين طلبة في صناعة الكمان. يا اخي تبدل ولا صناعة العواد، رجعنا لنفس الحكاية. Donc انا وقتها خديت décision باش كملت عملت التربصات بتاعي لبرا، باش عملت spécialité في ال violon في نيس، في كون، في ديجون، في باريس. لا ميركور، لا ميركور قرايه، direct مشيت les ateliers، والصناعة في بروكسل. وشكون معناها مع شكون خدمت؟ صانعين كبار؟ خدمت مع Pierre Allain، خدمت مع Jean-Yves Tanguy، président de la LACFI في فرنسا، خدمت مع جيسيكا دي سيبدلو، خدمت مع كريستوف جيراردو، صناعة تبارك الله. اللي حب يتعلم ولا اللي حب يشري كمانجا باهية؟ اللي حب يتعلم ينجم شوية في ال institut، توا ندرس في المعهد العالي للموسيقى، نعملوا lutherie، لكن ما زالت مش بالاختصاص الكافي، يعني ماهوش اختصاص معناها. و par contre كان فما تجربه ناجحة عملتها في المغرب، كونا زوز صناع في طفله وليد في صناعة الكمان. توا تبارك الله هما بيدهم خرجوا لبرا، كملوا ستاجاتهم وراحوا يخدموا في المغرب. وكانت تجربه اخرى زاده في غزة ما كملناهاش، الظروف. توا ان شاء الله في المعهد العالي للموسيقى في تونس ان شاء الله نوصلوا نعملوا حاجه، نخليو على القليلة واحد ولا زوز نكونوهم ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. و justement معناها واللي حب يتعلم الكمانجا ويحب يلوج على instrument باهي، يجيك ليك انت، هذاك sûr. Il n'a pas le choix. اي، كيفاش يفرق؟ كيفاش يتعلم؟ ساعة ساعة، واحد 4 سنين، 5 سنين، بوه ولا أمه تبدا تحير كيفاش. لا لا، نحن أنا تو مثلا خدمتي أنا مع les professionnels، معناها المكثر مع تو الأولاد اللي يقراو في ال institut، معناها تلقى عامل اختصاص كمانجا، ينجم معناها يجيني لي انا. اما les débutants و كونسيرفاتوار واحد، هذوك ما عندهم فما magasin de vente، معناها الات رخاص وفي المتناول. معناها كيفاش justement؟ خاطر تو مثلا bon نحكيو direct، نقولوا شنو مثلا فما violon chinois باهي، فما violon chinois متوسط، كيفاش نفرق؟ اللي عندنا في تونس chinois chinois، معناها ما فماش chinois باهي، فما chinois و par contre فما البرا فما des violons chinois تاخذ تحطيكش 30,000 اورو. متفقين، اما خلينا في تونس. في تونس ما فما، انا تو لقيت معناها الطريقة اللي نخدم بها، اني ناخذ récupération من فرنسا ولا من بروكسل، اللي ال main d'œuvre نتاعهم تفوت تصليحهم، معناها يكون اغلى من سوم الكمانجا، donc ما عادش يتصلحوا في فرنسا، نوليو ناخذوهم نحن ونعاودوا نخدموهم هنا في تونس ونصلحوهم ونبيعوا des violons باهيين، وفيهم حتى des violons solistes. فما صناعتين violon d'étude و violon soliste. ال violon d'étude اسمه على جسمه، معناها نتاع violon نتاع واحد باش يبدا يقرا، violon correct، صوته متوسط. Soliste، c'est un violon تاع pour les concerts. كيفاش تفرق؟ في الحس، في الصناعة نتاعو، في ال qualité نتاع الخدمه، اللوح نتاعو، العمر نتاع اللوح اللي تخدم به الكمانجا، هاي bien sûr. و معناها côté lutherie و acoustique، معناها هو اللي يفرق في الكمانجا. فهمتك. انا سامحني باش نرجع للفرد، mais كي واحد يمشي باش يختار كمانجا جديده، ما يعرفش، مشى للحانوت، شو لازم يثبت؟ يثبت في نوع اللوح، معناها فما اللوح érable كيما كاين مخطط في الظهر. الوجه نتاعو اللي يبداو العروق هذوما جواد و en parallèle ولاصقين لبعضهم. D'accord، ما فماش touche اي ما يكونش اي voilà. ما يلزمش تكون فما عيون اي. كيف كيف ال touche ébène. Touche ébène، d'accord. هذا في هذا standard باش au moins واحد يبدا عنده un instrument correct. C'est pas un Chinois معناها. فما Chinois؟ اي فما، نحكيو على تونس. Mais d'accord، donc touche ébène. Touche ébène، الوجه épicéa والجناب والظهر érable كيما تشوفوا كي معناها مخطين ويبدا شباب معناها. حتى كي يبدا justement كي واحد يلقى un instrument هكا، c'est déjà correct. هذا c'est un instrument correct. وحكاية العصافر وحكاية الواحد. هذاك اذواق، فما شكون يحب يعمل عصافر يبنوز، فما شكون يحب يعمل palissandre، فما شكون يعمل bois de rose. فهمت. معناها ما عندهمش برشا دخل surtout في les violons d'étude. معناها من بعد كي تولي في ال violon soliste يولي عنده دخل في ال poids، يزيد ينقص، فهمت؟ Donc هذا هو grosso modo. يعطيك الصحة. عايشك. عايشك.